اهلا وسهلا مرحبا. ربي يحفظكم يا اللي درتوا السجايرات هنا، درتوا الناس السجايرات هادو كاع هنا، ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي يحفظكم وربي يطول في اعماركم واللي عمر البلاد هذه هي. اروح هاك شوف عسلي السجرات هذوك كاش ما تجي معزة تاكلهم دعوه الشر. هاتي رقم الهاتف 07 92 70 51. واش عطاوكم فيها؟ شحال البيع تاعها؟ ها واش نقول لكم، ها راني ها يا عزيزي المشاهد يا تالي راك تشوف فيا، ها راني قلت له شحال السومه، معناتها كي تقول لي يا ودي واحد ما حطش ال prix معناتها يا ودي مش انا اللي راه مول السيارة هو اللي ما قال لكم يا ودي ساوموني، فهمتني؟ انا كي تعلق لي وتقول لي ودي علاه السومه، عيطوا له في الهاتف تاعو وقولوا له شحال السومه بينك وبينه، ربي يحفظكم ان شاء الله. اروح واش سبيقه واش ربي قال لكم فيها ال soubassement، الضرب العمدي والغير العمدي ما فيهش، فيها حزام محزمه، حزام هندي محزمه شغل من والتحت برك، من الاخرى والفوق كاع ما كانش. موتور باطا و suspension، فيها شوية تاع هاي شوية mastic هنا. قال لكم موتور ب garantie، suspension، قارعة الغاز، البراد يمشي، كلش يمشي. هاي ربي يحفظكم، هذه راه في عين وسارة ويلي جات هنايا، ربي يحفظكم والسلام عليكم.